شو هذا يا توتو؟ بابا تاليا. تحبيها؟ بحبها. أنا جمانة عماد، صحفية من قطاع غزة، أم وحامل في الشهر التاسع، والمقرر إني أولد خلال هاليومين. وتيجي طبعا طفلتي الثانية بحب وسلام وأمن، ولكن شكله رح تيجي بدمار. أكتر إشي بخاف منه هي الأفكار اللي بتجيني قبل النوم كل ليلة، إنه ممكن نصحى وما نكون أحياء، اللي هو يعني ما نصحى أصلاً. طبعا احنا طلعنا من البيت، رحت على بيت تاني، وهي الأغراض اللي قدرت أخدها، الشنطة الصغيرة هذه وبس. هدول. وعليكم السلام. يلا عمو. ألو، مرحبا علي. أنا اسمي داليا حيدر، أنا صحفية من BBC، زميلتها لجمانة. أهلا فيك. أنا بس عم بحكي لأطمن على جمانة، لأنه قالت لي إنه رايحة تولد وشوي انشغل بالي لأني شفت التحذيرات. ولدت إن شاء الله، ألف مبروك. آخر يوم مر علي ما كانش منيح بصراحة، لأنه كان زي طلوع الروح أو إنها تضلها، لأنه حرفيا أنا طلعت وأنا بتشاهد، وإحنا هناك صار قصف لدار جنب المستشفى. والصوت كان كتير كتير مرعب، لدرجة فكرنا إنه القصف للمستشفى نفسه، وفجأة في ثواني المستشفى انقلب حالها، وكله صار شهداء وإصابات وإصراخ من هان وإصراخ من هناك. طبعا غير وجع الولادة مع القصف. هذا الإشي ما خلانيش أفكر غير إني أجيب بنتي بأي ظرف كان. يا أخو. ألو. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. بزيها تحبيها؟ جبتيها؟ جبتها. الحمد لله، بعد عناء وطول انتظار عائلتي كبرت، وصار عندي تاليا وتولين. وإن شاء الله ربنا يحفظهم ونعيش بخير وسلام وبعيد عن الحروب والدمار، وبتمنى لهم مستقبل حلو زيهم يا رب.